السلام عليكم. في فيديو جديد. هذا هو الفيديو غيكون فيديو تشالنج. غادي نكملو لي زاسيد اميني اللي بقاو لينا. الوغ كنا درنا لي زاسيد اميني ستوندار، هضرنا على لاسيد اسبارتيك، هضرنا على لاسيد غلوتاميك، اسباراجين، غلوتامين. دابا غنشوفو لي زاسيد اميني بازيك اللي هما كاينين ثلاثة: ارجينين اللي تنخدمو بهم لي ستوندار، كاين الارجينين، ليزين، السيتين. الوغ بالنسبة لليزين، c'est un acide aminé basique qui possède une fonction amine secondaire. Donc في الراديكال ديالو ملي تنبغيو نديرو لا فورم ايونيزي تنعتبرو ان الراديكال هو NH2. الوغ ارجينين، بالنسبة للارجينين عندو possède un noyau guanidyle. ارجينين عندو ان noyau guanidyle. دونك بالنسبة للراديكال ديالو كناخدو هذا NH2 كنعتبرو هو NH2. بالنسبة للإستidine، الإستidine c'est un acide aminé indispensable qui possède un noyau imidazole et qui joue un rôle كيلعب واحد الدور مهم في لو ترونسبور، في النقل ديال الأكسجين باغ هيموغلوبين، وكنعتبرو لو راديكال ديالو NH. كنعتبروه كوم راديكال باش نخدمو لي فورم ايونيزي ونقدرو نحسبو لو PH. كناخدو راديكال NH. الوغ دابا غادي نمشيو نشوفو النومونكلاتور دي زاسيد اميني، كوداج دي زاسيد اميني. سوا بالنسبة لهاد لي زاسيد اميني سوا نقدرو نرمزو ليهم بال لا بخومييغ لتر، ولا لي متعارف هو انه كنرمزو ليهم بهاد الكود ا 3 لتر. باغ اكزومبل الانين كنرمزو ليه ALA، ارجينين ARG، اسباراجين ASN، اسيد اسبارتيك ASP، اسيد غلوتاميك GLU، cysteine CUS، CYS، pardon, glutamine GLN، glycine GLY، histidine HIS، isoleucine ILE، leucine LEU. بحال ما كانش نرمزو ليهم حتى لاخر واحد. نبقاو نيت في لي زاسيد اميني اسونسييل. بوغ روتونيغ هاد لي زاسيد اميني لي ستوندار اللي تيخدمو بهم بزاف، عندنا واحد لا سيتاسيون او بيان واحد لا فراز تنقدرو نحفظوها باش نعقلو على لي زاسيد اميني. عندنا هاد لا فراز كتقول mets le dans la valise, il fait trop d'histoire. Alors عندنا ميثيونين، لوسين، فالين، ليزين، ايزولوسين، فينيلالانين، تريبتوفان، histidine et thréonine. Alors methionine c'est mets, leucine le, val ناخدهم الفاليز، و بلس l'arginine. Alors دابا غادي نشوفو لي بروبريتي فيزيك، لي بروبريتي فيزيكو-شيميك لي زاسيد اميني. فهاد لي بروبريتي فيزيك غادي نشوفو لا ستيريوشيمي د زاسيد الفا اميني، غنهضرو على النوطاسيون دي و ال كيفاش نفرقو ما بيناتهم، غنهضرو على البوفوار روتاتوار دي زاسيد اميني، غنهضرو على البروبريتي ايونيك اللي غادي نجبدو فيها لو بي اش اي، بي كا ا، سوا ديال الراديكال سوا ديال الفونكسيون امين سوا ديال الفونكسيون كاربوكسيليك، ونهضرو على لي بروبريتي سبيكترال. الوغ في ستيريوشيمي des acides alpha aminés, les acides aminés comprennent tous un ou deux carbones asymétriques. يا اما يكون فيهم كربون واحد ولا جوج ديال الكربون اسيمتريك. Ce sont des molécules chirales. هادو اللي كتكون فيهم كربون اسيمتريك راهم كنسميوهم دي موليكول كيرال. كنا في الفيديو اللي قبل هضرنا على شنو هو كربون اسيمتريك. الوغ قلنا وحده اللي ما عندهاش كربون اسيمتريك اللي هي الغليسين، حيت في الراديكال ديالها عندها اش، à l'exception de la glycine. Alors l'atome de carbone asymétrique appelé centre de la chiralité. L'atome de carbone asymétrique c'est alpha, ou le centre de la chiralité. Il y a 4 substituants différents, comme lié à 4 substituants différents, donc substituts asymétriques. Donc نقول ليه راه substitut asymétrique. Les radicaux ديالو يكونوا différents. Il existe deux stéréoisomères de configuration différentes.
عندنا دي أسيد أميني ال أسيد أميني، هادو باش نفرقوهم ما بيناتهم على حساب لا فونكسيون أمين، غادي نشوفهم par la suite. Ils sont appelés énantiomères. شنو هما énantiomères؟ هما اللي كيكونوا non superposables، كتكون image l'un de l'autre dans un miroir blanc. إلا خدينا واحد لا موليكول، راه الإينونتيومير، هذيك الإينونتيومير ديالها راه ايماج ديال الاولى بارابور واحد ميغوار بلون، كيكونوا نون سوبربوزابل. بحال دابا الا خدينا اليدين، الا حطينا يد فوق الطبله، فوق اون طابل كيلكون كيما كانتش، وحطينا اليد الاخرى فوق داك اليد اللي حطينا فوق الطبله، حطيناهم غتجيو نون سوبربوزابل. ولكن الا درنا شفنا وحده بارابور واحد ميغوار بلون، راه غنلقاو راه كتعطينا ليماج ديال اليد الاخرى، دونك هادو راهم نون سوبربوزابل. الوغ هادي غتشوفوها مزيان في لا شيمي اورغانيك. الا كنتو كتقراو لا شيمي اورغانيك راه كاين هاد البروبريتي ديال الانونتيومير، وغادي نشوفوها باغ لا سويت في لا دوزيام بارتي ديال البيوشيمي ستركتورال باش نهضرو على لي غليسيد. الوغ ندوزو دابا نشوفو لهاد لي ستيريويزومير دو كونفيغوراسيون جوج دي اسيد اميني و ال اسيد اميني. نوطاسيون دي و ال